السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على المبادئ الاساسيه ديال الالكترونيك. دونك هنايا الالكترونيك غادي نحاول نتكلم بالدارجه المغربيه باش كامل الاخوان يحاولوا يفهموا المفاهيم الاساسيه الالكترونيك دو باز. دونك انا باش نعرفوا نبداو كمبتدئين في الالكترونيك. اول حاجه خصنا نفرقوا ما بين لاتوم الى يون، الذره والايون. دونك كنعرفوا باللي الذره هي كتكون هي اصغر جسم، لا بارتي لا بلي بتيت انكور في واحد الجسم معين. الذره هي اللي كتكون اصغر جسم، وهذيك الذره كما كتلاحظوا كتكون معاها في خديت واحد المثال هنا ديال الذره ديال اتوم اللي هي ديال السيليسيوم اللي فيها 4 ديال الالكترونات. دونك 4 ديال الالكترونات لو مومون فاش هذيك الذره كتفقد واحد الالكترون ولا كتكتسب واحد الالكترون، ما بقاش كتسمى اتوم، ما بقاش كتسمى الذره، كتولي كتسمى الايون. دونك الا كانت فقدات واحد الالكترون كتولي فيها شحنه موجبه، يعني نقصات فيها الشحنه السالبه، في هذيك الحاله كتسمى ايون بوزيتيف. والا اكتسبات هذيك الذره ان الكترون كتولي كتسمى ايون نيجاتيف، لان الشحنه السالبه لا شارج نيجاتيف تزاد. دونك هذا هو باش نفرقوا ما بين الذره والايون، لاتوم والايون. وبالنسبه للحاجه الثانيه اللي غادي ندوزو ليها هو نعرفوا ما معنى المواد دي ماتيريو. دونك لي ماتيريو اللي معروفين حنا في نيفو ديال الالكتريسيتي كاينين لي كونديكتور لي كونديكتور بحال الكويفر، لو فير، لور، لارجون، الالومنيوم، كلشي هادو سون دي كونديكتور. وكاين اونكور دي ان ايزولون بحال البلاستيك، كاواتشو، لو بوا، كامل هادو فيهم موان دي زيليكترون ليبر، ما فيهمش بزاف ديال لي زيليكترون ليبر. داكشي علاش كيكونوا ايزولون. بار كونتر لي كونديكتور بحال الكويفر هذا فيهم بليس دو لي زيليكترون ليبر حرين، علاش كيدوزو لنا الضوء. دونك هنايا ومن بعد الماده الثالثه كاينه واحد الماده الثالثه اللي معروفه بالسيمي كونديكتور. دونك هاد السيمي كونديكتور كاين واحد جوج مواد بزاف اللي معروفين اللي كيتسموا السيليسيوم والجرمانيوم. دونك من هاد المواد الاساسيه اللي هما السيليسيوم والجرمانيوم كنصنعوا اون فابريك تو لي كومبوزون الكترونيك. كنصنعوا جميع لي كومبوزون، المكونات الاساسيه ديال الالكترونيك، لي كومبوزون الكترونيك. دونك كومون اون في بور فابريكي باش نصنعوا هاد المواد ديال الالكترونيك. غادي نقول لكم دابا الطريقه. دونك اللي غادي غوتونيغ اللي خصنا نعرفوا هو في هاد السيمي كونديكتور كاين جوج ديال المواد اللي كيتسموا السيليسيوم والجرمانيوم. انا دابا جو برون السيليسيوم كوم ان اكزومبل. هاد الماده كتسمى سيليسيوم. دونك ملي عرفنا بان كاينين دي ماتيريو مواد اللي هما السيمي كونديكتور اللي ماشي هما لا ايزولون لا كونديكتور، دونك كناخذوا هذاك الماده ديال السيمي كونديكتور كاين فيها جوج لي مواد قلنا هما السيليسيوم. دونك هذيك السيليسيوم فيها الا لاحظتوا معايا فيها 4 ديال الالكترون، 4 ديال الالكترونات في الذره ديالها فيها 4 ديال الالكترونات. حنا اش كنديروا؟ كنشدوا هذاك السيمي كونديكتور كنديروا ليه الدوباج. الناس اللي كيديروا لي سبورتيف اللي كيديروا الدوباج ما يسمى بالمنشطات باغ اكزومبل. دونك انا درت بحال اون بيتيت بيكور. دونك اون اجوت كنزيد ان نوتر اتوم الذره لهذيك الماده ديال السيليسيوم. كاين جوج الحالات، سواء كنزيد الماده ديال لوبور بي ولا كنزيد الفوسفور. دونك الحاله فاش كنزيد لوبور هذه الدوباج ولا الفوسفور. دونك نورمالمون انا فاش كنزيد كندير الدوباج بالبور فيها 4 ديال الالكترونات. دونك هنا كيولي عندي هنايا ان مونك ديليكترون. هنا 4 هنا عندي ان مونك ديليكترون. دونك هنا كندير تيب دوباج سكون ابيل تيب. دونك عندي هنا ولات عندي اون كوش ديال السيمي كونديكتور تيب بي. في الجهه الاخرى فاش كندير دوباج بار الفوسفور عنده 5 ديال الالكترونات. دونك السيليسيوم ديجا عنده 4 ديال الالكترونات، 1 2 3 الذره ديال السيليسيوم، والفوسفور فيه 1 2 3 4 5. دونك عندي ان الكترون دو بليس، واحد الالكترون زيد. يعني هنا عندي شحنه سالبه نيجاتيف وهنا شحنه موجبه. دونك هنا تيب ان وتيب بي. دونك عندي هنا اون كوش دو تيب بي ديال السيمي كونديكتور سيليسيوم، واحد لا كوش دو تيب ان. دونك هنا سكون ابيل هنا كيتسمى ان ترو ولا الي بوزيتيف. عندي هنا ان ترو. دونك هنا
il a besoin d'un autre électron. Donc هنا فين كتكون donc عندنا type P type N. Type N درتو بالفوسفور بالدوباج. j'ai ajouté introduisons انا شديت هذيك الماده ديال السيمي كونديكتور زدت فيها الذره ديال الفوسفور وهنا زدت فيها الذره ديال لوبو. دونك هنا عندي السيمي كونديكتور جوج الانواع عندي بي وعندي ان. دونك ابارتيغ ديال هاد لي كوش ديال السيمي كونديكتور بي ان غادي نفابريكي بليزيور تيب ولا بليزيور كومبوزون ديال اللي كنستعملو في الالكترونيك. دونك هنايا ملي وصلنا للمرحله ليطاب ديال كومون اون اوبتوني كيفاش حصلنا على واحد لاكوش ديال السيليسيوم ديال تيب بي و تيب ان. دونك هنا ملي كناخد اون كوش بي وكندير لها جونكسيون ولا كان جو لوكول كندير لها جونكسيون مع ان تيب ان كيكون عندي كنحصل على واحد الكومبوزون ديال الكترونيك كيتسمى ان ديود لانود والكاثود. لو مومون فاش كناخد ثلاثه ديال لي كوش واحد تيب ان و بي ولا ان كنحصل على ان ترانزيستور دو تيب ان بي ان حيت كاين ان اوتر ترانزيستور دو بي ان بي. دونك هنايا لوبجيكتيف نعرفو كيفاش كنحصلوا على هادوك لي كومبوزون الكترونيك. ملي كنشد 4 ديال لي كوش بي ان كنحصل على ان اوتر كومبوزون اللي كيتسمى تيري ستور. دونك هنا من هاد لي كوش ديال السيليسيوم وديال الجيرمانيوم وانا خدمت هنا بالسيليسيوم كنحصلوا على لي كومبوزون الكترونيك تيل كو ديود انود كاثود ترانزيستور. دونك ترانزيستور اللي دار واحد لا ريفوليسيون اللي دار واحد التطور واحد القفزه في التطور في النيميريك هو الترانزيستور. دونك التيريستور ان شاء الله في الفيديوهات الجايه غادي نشوفوا كيفاش نحصلوا على كيفاش نعطيو لي زيكزامبل ديال بعض الاستعمالات ديال الديود والترانزيستور ولا لي تيريستور. و بيان سور كاين دوطر كومبوزون كوم لو ترياك لو دياك مي كيفاش حصلنا عليهم ابارتيغ من لي كوش ديال السيليسيوم بي و الان. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا. بارطاجيوا الاخوان لتعموا الفائده وشكرا.